سلام بنات ومرحبا بكم في لاشين ديالي املوا لي تمره اخرى. نتمنى كلكم تكونوا بخير. اختاريت في هذا الفيديو اليوم انني نهضر لكم على لو توب 5 ديال لي فون دو تان اللي اقل من 100 درهم. الا كنتو مازال ما مشتركينش في القناه اشتركوا لتحت، تابعوني على لي ريزو سوسيو ديالي ونمشيو نبداو مع اول فون دو تان. اول فون دو تان اللي اختاريت نهضر لكم عليه واللي هو جوردانا. هاد لو فون دو تان هذا سميتو كومبليت كوفر. هذا سي ان فون دو تان اللي على فوا كونسيلور و فون دو تان. الوغ غادي نقول لكم كل فون دو تان وعلاش كيعجبني وشحال الثمن ديالو ابروكسيماتيفمون حيت ما عقلاش بزاف. المهم اللي متاكده منه هو انهم كلهم اقل من 100 درهم. دونك هذا علاش كيعجبني هاد لو فون دو تان هذا، حيت اولا سي ان فون دو تان لا كوفرونس ديالو زوينه، لا تانت ديالو فيها لي سوطون صفرين، سي شي حاجه اللي كتجي بزاف مع بزاف لي تان، بزاف لي كولور ديال لي تان. اي دونك دوكو انا اختاريت انني نهضر لكم عليه في هذا الفيديو لان الثمن ديالو زوين، لا كوفرونس ديالو زوينه. هاد لو فون دو تان هذا جو بونس شي خديتو بشي 55 ولا 65 درهم من بيم فاش كانت واحد لا بروموسيون. المهم فاش كيكونوا لي بروموسيون كيكونوا بزاف هاد لي فون دو تان هادو. انا هذا عندي اون تانت جولدن بيج، لا تانت 03. تقدروا تلقاوه في فيرجن ميغا ستور، كيكون اوسي عند دي بارفومري اي تو سا، تقدروا تلقاوهم عنده. دونك توب، جو لو ريكوموند. ثاني فون دو تان اللي غادي نهضر عليه هو اللي هو غيكون لو شوشو ديال بزاف منكم وهو لو فيت مي ديال ميبلين. الوغ هاد لو فون دو تان هذا علاش زوين؟ سي ان فون دو تان اللي تقدروا تستعملوه تو لي جور بلا ما تخافوا على لابو ديالكم. انا شخصيا كنستعملوه بزاف، تقدروا تشريوه بعينكم مغمضين الا ما كانش عندكم ديجا. انا عندي ان تانت 315. هذا يكوت انتر 70 80 90 درهم على حساب كل مول المكياج وبشحال تيبيعوا. الثمن ديالو رخيص وزوين. ثالث فون دو تان واللي غادي نهضر عليه واللي هو حتى هو ديال ميبلين وحتى هو سي ان فيت مي سي لا فيرسيون ستيك ديالو. الوغ هاد لا فيرسيون هادي زوينه. علاش؟ هذا دابا هاد لو فون دو تان الاول ديال فيت مي سي ان فون دو تان اللي شويه بحال قلتي شويه ميدم، با بوكو مي شويه ميدم. هذا لا، هذا سي ان ايفي مات، سي ان ستيك. مي شنو اللي زوين اللي فيه هو انه واخا سي ان ايفي مات عنده واحد الدواره هنايا، غادي نحاول ندير لكم ان كلوز اب باش تشوفوه. عنده واحد الدواره هنايا فيها ليدغاتاسيون. دونك هاد الدواره هذه هي اللي بيرمي انه واخا عنده ان ايفي مات كيبقى لو تان هيدغاتي. هاد لو فون دو تان هذا يكوت 60 70 درهم ما فايتهاش. دونك جو فو لو ريكوموند، il est top. رابع فون دو تان واللي سيتي اون ديكوفيرت بور موا فاش شريتو واللي عجبني بزاف، كنت كنستعملو بزاف في الصيف لان لا تانت اللي كنت خديت شويه فونسي عليا هو لو ارتسينيك ديال ايفلين. الوغ هاد لو فون دو تان هذا عنده لا كوفرونس زوينه، عنده ليفي كيعطيك ليفي سموتي على الوجه ديالك. اي لا كوفرونس ديالو زوينه، كيف قلتها ديجا لا كوفرونس ديالو عاوتاني قلتها. المهم علينا الثمن ديالو زوين. جو فو كونساي هاد لي برودوي هادو ديال ايفلين تجربوهم وردوا عليا الخبر. لي فيرني ديالهم اي تو سا فريمون توب وماشي غاليين. لو بري ديالو il est à 100 درهم اي فريمون جو فو كونساي انكم تجربوه لانه واعر بزاف. و لو فون دو تان الخامس اللي غادي نهضر عليه واللي غادي يسبان لكم لا كولور ديالو لا علاقه مع وجهي لان عندي لا تانت ايفوار روز. الوغ هاد لو فون دو تان هذا انا شريته برينسيپالمون علاش بحال هاد لي فون دو تان هادو بحال هذا حيت لي ديجا قبل منو وريتو لكم. هذا حيت لا كولور ديالو فونسي كنخلطو مع هذا ملي كنبغي نديرو بحال دابا في هاد الوقت هذا ماشي في الصيف. باغي بوغ مثلا بحال هاد تيراكوتا ديال غيرلاني عندي لا كولور فونسي عليا بزاف كنخلطو مع هذا. ولكن باش عرفتو زوين سي كو اون كوبين ديالي كنت درتو ليها هي بيضه عليا، درتو ليها في وجهها وعجبها ومشات شراتو وبقات كتستعملو، ما قشر ليها وجهها ما دار ليها حبوب ما حتى حاجه. دونك هاد لو اكور بارفي ما قلتلكم سميتو. دابا قلت لكم سميتو. سي لو اكور بارفي ديال لوريال. هذا يكوت 100 درهم حتى هويا. دونك حتى هو جو فو لو كونساي il est top. فوالا البنات، نتمنى ان هاد لا فيديو هادي تكون عجباتكم. لو اكتشفتوا دي فون دو تان اللي ما غاليينش اللي يصلحوا لكم لتو لي جور. الا كان عندكم دوت فون دو تان اللي رخاص ما فايتينش 100 درهم خليهم لينا اون كومونتير كوم سا نحاولوا نشريوهم حتى حنا ونجربوهم. ومن هنا لا بروشين فيديو انا شنو كندير لكم كيف العاده جو فو في دي نورم انورم bisous. Ciao.